حملوا تطبيق ستريم وسجلوا أنفسكم باش تربحوا واحد من ال1000 dongle Android TV، وحولوا تلفازكم العادي إلى smart TV مجانا. ستريم، رامي المحبة وقلب الحبة، تمتعوا بالبنة بدون مواد حافظة. شريكو باش تبروشي كابلا قعدت شوية. انتوما تعرفوا غير تدبروا. شوف انا كيف راني معلق، شوف واحد يزيد كلمة دوك نهبط. واش راك حاب نجيبوا لك électricien؟ يا ولدي قلت ما يفهم والو في l'électricité خاطيه. Oui حق الخير، انا هنا ولا غير على واش الدراري هادوما باش يقراو، واش طلعني لهنا وانا عندي وين نروح؟ وانا واش راني ندير معاكم كاع؟ واش ريكو فيتها ولا مازال؟ على جالك انت يومين وحنا بايتين à la chandelle. على جالي، على جالي انا اللي حيتكم الضو ياك. شوفي ربيع اختي، بديت تفهمي في l'électricité. هذا poteau فيه 20 فولت. انا باش ندير l'électricité الحومه ونضويها كاع لازمني 500 فولت. الله يسترك فهميهم فهميهم. انا اللي فهمتك très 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 bien، بصح هاد الهضرة فهمها الجلالي، هبلني على جال سبوعه في التلفزيون. ربيع ندبر عليك، ديري له فيديو في التليفون يتكلم. وباش نسارجيها عنده يومين ما شعلش، هذا واش صالحين صالحين غير في الهضرة، لا électricité لا ما. شوف ريكو عندك ساعة اقسم بالله غير نطلع لتما نتيريك. شوف انتوما ما تحشموش، يزيد كلمة واحدة غادي جاني هبط، خلاص راني هبط، راني هبط. لا لا خلاص خلاص ريكو ريح ريح. اخدم واحد من يزيد يهضر معاك. Oui mais برنو رباط هادي ما درنا والو. donc تدخل يعني الشتاء البرد حق ربي غير صافينا الباطل. ما عندنا ما نديرو، مزيان صبنا البطحه هذه ساترتنا، غنصبروا حتى يفرج ربي وخلاص. انا عجبتني fort هذه محسوبة كتسقم راحت واش بيك تولي جنة فوق الارض. شو الله تبع معايا يضربونا piscine شوية gazon مليها morceau ولا زوج كودرون ويتبان الحومه قديمة. ها واش قلت الله؟ لا لا عندك الحق، هذه اللي راك شايفها la belle vue. عبسي فيك غير شراك الفم. ال citerne اللي وصلك عليها وين راهي؟ السيد هضرت معاه ولا ما هضرتش؟ هضرت معاه قال لي ماشي مشكل. وقتاش يجي هذا؟ غدوه. كيفاش غدوه؟ الناس يومين ما عندهاش الماء تقول لي غدوه، السيد وقتاش يجي؟ اليوم يجي. يا رب اليوم ولا غدوه؟ فاهم روحك. اليوم غدوه البارح هاي تلفت لي لاص والله ما على بالي مول ما على بالو. نقول لك حاجة عمي la faute تاعك هذا بنادم يتكلوا عليه. الله غالبه، انا نقسم روحي على 10 انايا نتبع القواطين ونتبع الغاز ونتبع الماء، وهذا قاعد فارغ شغالة. العبسي انا ما تركش معايا، علاه تبغي تسمعني الهضرة ولا كيفاه؟ يا هاو جا مول الماء غير نتوما مقلقين، انا ندير شوية ثقة علاه. هيا يا جماعة وجا الماء، هيا خرجوا خزادينكم، خرجوا القرعة، خرجوا الطباسه، هيا هيا غسبوا هيا، هيا دور دور تمنا دور تمنا، هيا كيما سمعت هوايا عمروا الماء على طاق. هيا دور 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 ارجع بالعقليه ارجعوا كتعمروا كاع كاع كاع. هيا حبس حبس ديرها شمغه ديرها ارجعوا كاع تعمروا كاع. يا لازم جنبونا. نوض نوض ال tonneau تاع الماء جا، نوض تعمر الماء. يا ماما كيش تشوفيني نقرا؟ القراية ما حاش تهرب، روح تعمر هاد البوادن وكي تولي نعطيك القزادر. نوض. يما بزاف عليا هادو، واش حبيبه تنوض تعمر؟ واش دخلك فيا؟ قالت لك عمر عمر، ولاك حابين نخرج نوقف مع الرجال والدراري برا. يا زربه يا زربه طيح رجلك روح تعمر باش نغسل شعري ومزيت. bouchon تاع الماء ما يبوجيش، لما راهو عزيز باش نطيبو نسيقو الدار. شنو الدار ياي؟ يا رانا مرميين في الخلا مازال كي تحكي على الدار. ما تزيديليش همك يرحم بابك، انا روحي ما نشطيقتها. نوضي ما نشوفكش قدامي، نوضي ديري كاش حاجة. نوضي. شنو ندير؟ نوضي تلقي الفول. مازلنا في حكاية الفول، شهر وحنا نضربو فيه، كاينه محشي، مسقي مغلي مقلي. ايه ما كرهتيش بالفول. سمحي لي درك نروح نجبد لك كتف تاع البقرة ونشويه لك. نوضي من قدامي خير من خبطك بالكاس تاع القهوة. نوضي نوضي للكوزينه، روحي تلقي الفول. نوضي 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 نوضي. بلا سطاليتي وانا في البطحه لاز. وين حبيتنا نروحوا؟ رانا مليح كي لقينا هادي. دارها وليد الحرام وخرجكم. واش راكم عاولين ديروا؟ شنو بغيتنا ندير؟ هنصبروا حتى يفرج ربي من بعد يسكنونا وخلاص. ان شاء الله برك ما يطولوش، خاطر البطحه هذه كي الفخه اللي تحكموا ما تتلقوش. بونار هذه تاع الفخه تحكم واحد عجبتني فوق. صافي فهمتهاش مليح. من بعد تفهم. لاز سيد خرجكم بحومتكم وما درت والو، ماشي عوايدك. واش حبيت ندير بونار؟ او بكوارطو روح نضارب معاهم باصي ولا كيفاه؟ لا لا، تاع الغلطة اللي درتها كي خليته يلعب لك في ال 18 ولعبت انت في la défense. انت كي تلعب la défense تخسر، انت بلاصتك في l'attaque. ما فهمتكش. راك تقول بلي السيد راهو بكوارطو. العفسة راهي تم، لو كان سرقت له كوارطو وخبيتهم. صح، حاجة ما راح تتبدل، بصح تربح وقت. اللاز هكا تعيبو، تشكو في روحو، تخوفو. انا كاع ماش هضره بونار، الهضرة فيها ال risque، السيد كاع مش ساهل، يطيح بين يدو والله ما يطلقو. والكوارط لك تحكي لهم هذوك هكذاك سايبين نلقاهم. لو كان قلت لي هذاك الوقت نقول لك راهم في الفيلا داخل البيرو مخبيهم بلاصة spéciale، التم يخبي كوارطو والدراهم. انت كيفاش عرفت؟ وعلى بالي باللي ما تفهمش معاهم وماذا بيك تنحي اللاز وحومته من طريقك، وحنا هذا واش رانا حابين، وماذا بك نتعاونوا وتكون معنا نهار اللي نهدموا الحومه. فهمتك. وقتاش راك معول تصدم؟ غدوه الصباح. ولازم الصباح، انا الوقت هذاك لازم naviguer، لازم ندخل دراهم. رانا فاهمين داك الشيء سي بونار، ورانا درنا حسابنا. هادي 5 ملايين عربون، ديها درك، وكي نخرجوهم من الحومه نزيدك 10 تساعدك. الله يربح سي مصطفى. لاز انا عطيت كاع الطالع، درك البالونه وعندك وانت العب لعبك. كيف يلعب لعبه؟ راك باغي يدخل دار السيد؟ والله لا باس انا وليد 10 سنين واحد ما يقرا حالوش، وكاين دوك اخوات شباب يتبدل، حاجة ما تبدل. ما ما نديرو بهم صح، بصح نعيبوه كيما عيبنا، والدراهم اللي كاينين ندوهم. نقول لك حاجة، انت والله راك باغي يدخل حاجة الخطرة. عمي بريو عجبك حالنا، كيفاش انا هكذا؟ ما ناكلو مليح، ما نشربو مليح، ما ندوشو مليح، électricité ما عندناش، وقتاش نبقاو هكذا؟ وكي راه وقع لك الحبس هذا، هذا ماشي حبس كبير اللي رانا فيه. نقول لك حاجة، نعرفك مليح كي تكون حاجة تدور في راسك، تاخذ راي غير اختك منها. انا دينا دراهم وكواغش راح نستفادوا حنايا، حاجة مش راح تبدل. زكاره كيما سكر فينا نسكروا فيه. انت والله ما تسقم. انني رايح وتكاكا مليح بلي هدرت معاك. لاز اتهلا في روحك، انا نروح يا منعش. استنى بونار. والفيلا تاع سي مصطفى وين جاية؟ سي مصطفى. سي بوعلام. Ouais ça va؟ Ça va الحمد لله. فريناها. Billet تاعك dans 3 jours عندك ال vol على 9 تاع الصباح. Bah très bien. Puisque j'ai tout réglé, je vais partir à l'aise. وسي محفوظ مشى شاف الحومه. البارح شافها وصباح كنت معاه، عجباتو راه intéressé باش يشريها. Bah tant mieux. Bon قال لك الحومه غادي نريبها وهادو des frais ماذا بينا نتفاهموا عليهم. على بالي سهل. يقيمها ونحيها له من ال prix global. Très bien. عشية كي تعشاو فروها. Enfin le restaurant c'est bon، ما تنساش ال rendez-vous تاع ال notaire. Eh ben c'est parfait. ما تحقنيش درك. Non non merci، يعطيك الصحة. هيا وجد روحك، حشيه تجي نديك. ها. voilà. نعم. هنيتني على بالك. تقلقش روحك، راني هنا. واش لعبشي طولت؟ هذا وين؟ اسمح لي الله، كنت نتعشى، ضربت لوبيا في الصلصه بصل طوماطيش بنينه بزاف الله. إيه خلاص ما تحكيليش حياتك درك. اسمع لي مليح نفهمك في الخطة. غير نوصلوا نطلعوا فوق السور، ندخلوا من الطاقة تاع الكوزينة نكسروها والهجوم. الله صح ما نقدروا ندخلوا. نقدروا ندخلوا، يدير حسابي لكلش، بونار فهمني كاع واش كاين. ما لا عاودته خممت مليح. خممت مليح mais برنو ايه. نعرفك كي دير حاجة في راسك واحد ما يحبسكش. خممت في موك وخوتك؟ شوف راه مرميين في الخلا. عمي برنو انت هضرت وانا سمعت، يعطيك الصحة. ما لا تهلاو في روحكم. الله لو كان ندخلوا نصيبوا السيد كيف نديروا؟ ودي جاتك صعيبة هادي، الليل طويل ونستناو حتى يرقد. لاز هل واحد دقيقة نسحقك. واش كاين ربيعة واش حقي؟ وراك رايح؟ ما عندي شغل هنا نقضيه بالخف ونولي. الشغل هاد الوقت؟ ايه هاد الوقت. أنا ما باليش انك رايح ولا واش راح دير، بصح أني حاسة بلي حدير ديقة. ضيعت وقتي معاك بزاف اللاز، بصح ماشي la faute تاعك وحدك، أنا تاني نسال فيها. تعيش حياتك في الديقات وانا كل بهلوله نستنى فيك وقتاش تستعقل. ورحمة يما يا اللاز ودير ديقة هاد الخطرة، دقيقة ما نستناكش. لعب شي هيا. لاز مازال ما رقدتش، مازالوا الضوء شاعلين، وقيلا ما يرقدش اليوم. mais انا مانيش معاون نرقد، نستناه للصباح مانيش مقلق. لعب شي. Oui شو الضواوي هذوك؟ باينة بلي الفوق كان شنابر هكذا، والكوزينه والصالون جاي لتحت. انا واش نديرو؟ نكاسيو الكوزينة، نجوزو على الصالون ونطلعو الشنابر. فهمت؟ فهمت هذه اللاز. اللي ما فهمتهاش اللاز، حنا مين ندخلوا؟ من الباب ولا من الكراج؟ الكراج على راك داخل دار خالتك لعب شي، باينة صوتي من الصور. من الصور؟ يا ما قلتلكش اللاز، عندي عرق لاسه، امبارح كنت عند الطبيب يوصي ويعاود، قال لي ها صوتي من الصور، خفتو يزعل. شكون يحكم الطبيب ولا انا؟ باينة تا اللاز. وما انا اسكت خليني نركز. واش يا جماعة؟ شو؟ يا يما قريب حبست لنا قلبنا، عم بالي سي مصطفى حكمنا، كيف عرفت بلي انا هنا؟ ها باينة تبعتكم. وش جيت دير عمي برنو؟ جيت نعاونك. هذا المهبول هذا يدير لك ديقه، هذا يتكلوا عليه الناس. لا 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 عمي برنو غير روحوا لي البطحه، parce que هاد العفايس واللعب ماشي تاعك تاع خاطيك، حنا رانا مساغر تصراك شعب ولا نهربوا نصوتي وبالخف، انت تحصل ما لا غير ولي البطحه. انا نحصل له، خليك حاسبني كبير، نرفدكم فيه شنو نهرب بكم انايا؟ غلط. ايوا اللاز مادام هو يرفد ويهرب انا نخليك اتهلا فيه عمي برنو، راك تعرف عندنا اللاز واحد. لاز بقى على خير وبالتوفيق. اقعد بركة ما تبالي لعب شيء، ماشي وقت هبالك. وبيد عمي برنو التحق بالصفوف، نديروا تغيير خفيف في الخطة. انا وعمي برنو ندخلوا ونقتحموا المكان وانت تقعد تعشى هنا، وكاش تحركات ولا عيط في التليفون، فهمت؟ ايوا مليحة، انا ما صوتي من الصور ما يزعف مني طبيب. شوف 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 شوف, شوف. بردش اللاصه كان وين رايح؟ ما يهمنيش نعرف وين رايح، بصح مليحة هذا هو وقتها. ها يا جماعة التزموا بالخطة كما تفاهمنا، هم يبرنوا. ماكش غلط، عارف واش راح دير. ما تخافش عمي برونو يدير حسابي. عمي برونو بالك بعد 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 بالك بعد. قال لك وراهم وشنو؟ وانا قال لي داخل الخزانة. هاي الخزانة هذه هي. هذه هي الخزانة. هذه انا حاول نقف رافق رافق. تاع حاجة ربح بالبرنوس. بصح بالله حاجة. ما قال لك والو هذا الفتاة تاعو وراهم. وانا قال لي تلقاهم تحت الكادر ولا ساعة ولا مش عارف. كذا شوفها. هونيك السنة بالبرنوس. ساعة قال لي ساعة. شوف شوف. باش تنحل باش تحسب باش تنحل. وتحلت. حل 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 حل. وش هذا؟ يا صبا. صبا. حلت. شوف شوف شوف. واخدك واخدك. هون شو هذا؟ واش عمي برنوكش ما بعد. لا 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 لا. هذا ربي سامي بيبا. هون كوارد كاين كوارد واحد اخر هنا. وي. هذا ربي برنوك. الو شاف، عندي ليك خبر شباب. الله زادم على الفيلا تاع سي مصطفى. ما على باليش الا وحده ولا لا لا، بصح شكيت وحده. دوك نبعثك l'adresse. بونا مخ انت مخ مخ طبعت اللاز على راسو وعيط la police. واعر واعر. كيفاش خططت لها هذه؟ دخبات لي. صار بيتهم. ما على باليش علاه. بصح هذا هو الكود تاع البطحه. اللي يغلط يخلص. بونار والله ما فهمتك، علاش انت داير هكذا؟ ماشي انا اللي داير هكذا، الدنيا اللي دايرة هكذا. ربي راك سير ولا لا نلعب البرنو؟ قريتهم مليح هادو. انا يتمسخروا بيا، ها؟ خطره جاي يجيب لي un client sérieux، هذا مش sérieux هذا. كيفاش دقيقة تالي عيطنا يقول لنا ما نجيش؟ يا سي مصطفى هذيك اليوم داري نتعامل انا وياه، عيطوا له على بنته وداوها على السبيطار، هذا مكان. ما على باليش بيه، je m'en fous. ما نحبش نتعامل مع الناس اللي دايرين هكذا. شوف خصك تدبر لي un client sérieux، très sérieux، point final. هاي يقول يضا وقت راسي ذا حساب بكم. كيفاش ما عمرتش انا ال génitif في التليفون؟ فهمت انا راحت كاع من راسي. Calme-toi، تقلقش روحك، خليني غدوه ندبر راسي ونعيط لك في التليفون. صباح الخير. حسنا نخرجوا درك، نخرجوا عمي برنو، حبيت تباصينا ولا كيفها؟ اصبر خلي سيدي يدخل دارو نضمنوا الحالة ومن بعد ساهل. شدني نتبعك انا، شدني نجيبك كاع، انا شبه بلا حتى خزه. عمي برنو حاجة ما راحتش راني نقول لك، وانت ما تبقاش تقلق روحك، تكالما درك. ما تقولش تكالما كيما تقلق انا، كيما ما تقلقش. راني خايف يجي. شكون هنا؟ حملوا تطبيق ستريم وسجلوا أنفسكم باش تربحوا واحد من 1000 dongle Android TV وحولوا تلفازكم العادي إلى Smart TV مجانا. ستريم رامي المحبة وقلب الحبة، تمتعوا بالبنة بدون مواد حافظة.